اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا الإيمان. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا الإيمان. إنسان هذا العصر أهمل روحه، ولم يعد في روحه إنسانا. هو تائه متخبط متذبذب متردد، ولم يزل حيرانا. ابعث به روح التقى بتلاوة تستنهض الأرواح والأبدان. وأزل هوانا ظل يلزمنا، وكل ما من لزم الهدى معنا. كن كالصحابة في اقتداء المصطفى، كانوا لهامات الدنا تيجانا. نهلوا من القرآن أعذب مورد، أخلاقهم كانت هي القرآن. أخلاقهم كانت هي القرآن. اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا الإيمان. اقرأ أخيا اقرأ أخيا اقرأ أخيا ورتل القرآن. رتل فإن الكون نحوك شاخص، فامنح له مما تجهد أمانا. رتل فإن قلوبنا مشتاقة، وازرع بصوتك في الجنان جنانا. وسر نهضتنا وسر وجودنا، من غيره ما أشرقت دنيانا. يا أمة القرآن صوني شرعه، واروي به كونا غدا عطشانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا،
لنحس في أعماقنا الإيمان. اقرأ